الهقة محروق سعرها السنة، بعد ما كان ال 1200 جرام من الحشيشة يتراوح سعرها من ال 500 دولار ل 1800، هلأ صارت من ال 50 لل 100. فحتى الحشيشة بلبنان ما بقت طعمة خبز. وانت يا دولة عم تشتغلي ضد مصلحة المواطن بعد ما شددتي على المعابر حسب ما عم يتهموكي. بما انه كترت هي بالسوق وكترت عند بين دين العالم، فطبيعي سعرها ينزل على الاخر للارض. يعني هلا سعر الكيلو، اطيب كيلو بتجيبيه ب 100 دولار، يعني اذا واحد عنده 100 كيلو قديش بيطلع؟ 10000 دولار. شو بتعمل له بالسنة اذا عنده 5 6 اولاد ومدارس ومازوت؟ يعني بكذب عليك اللي عنده سوق محلي، يعني تاجر القطاعه بيقولوا له، الا ما يسوقها، بس اللي عنده طونات مستحيل يقدر يصرفها وما بده يصرفها. ليش؟ المعابر مفرومه فارم كفته. شو يعني؟ يعني مستحيل حدا يقدر يمرق جرام من سنة وهيك. يعني الحزب من ميلة سوريا مسكرة وما بيسمح بهيدي الامور، والوزير بو صعب الله يخلي لنا اياه بلبنان فارم العالم، كان وزير تربية وخرج اجيال. يعني هيدي الشتلة اللي شايفتيها هي بتقرر مصير هاي الاولاد والشباب بدها تتعلم او بدها تشحد الاهل او تسرق لحتى تتعلم. يعني عم تطلب من الوزير بو صعب انه يرجع يفتح لكم المعابر وما يتشدد؟ مش يفتح لنا اياه، بس ما يكون في تشديد هالقد. يعني الدولة ما رح تفتح معابر لحدا ولا رح تقول للعالم روحي تاجري. عن جد اختنقت العالم. فيا وزيرنا يا حبيب قلبنا، افتح لنا هالمعابر جمعة بس، جمعة خمسة كفيلة انه تقوم لبنان ويدفع الداين العلاي. الموسم عم يتكدس سنة ورا سنة، فهي خيرات الله. اذا بد بنضل نحشش للشعب اللبناني على شي 100 سنة لقدام. قد ايه إلها الدولة ما اجت على البقاع تلفت؟ صار لها من 2011. إذا طلعت لتشرع الحشيشة ايه بنستقبلها ببيوت، بس تتلفها لا بنخليها تفوت، إنه هذا مصدر رزقنا الوحيد. كانت الهقة بتلفوها بالأول، كان إلها تصريف. هلا من بعد ما سكروا المعابر والبور وكذا ما عادش إلها تصريف، يعني عم يموتوا العالم الجوع على البطيء بطريقة غير مباشرة. أنا ببيع للتجار الكبار مثل هالسوق سوق، يعني بال50 دولار وال100 دولار. وأنت مع تشريعة؟ أكيد مع تشريعة. يجي يعملوا لنا عافو، يوصفونا ويقدموا لنا بديل لهاي النبتة لنعيش، غير هيك ما حيمشي الحال. ازرع احصد كسر لف فرنج كلاش ومطرح ما بيحلى لك صوف. لك ازرع احصد كسر لف فرنج كلاش ومطرح ما بيحلى لك صوف. أنت ليش ضد التشريع؟ في حال شرعتها الدولة الربح حيصير للدولة، يعني حتصير مثل الدخان ورخص الدخان، الدولة اللي حتستفيد. كيف بدي اوثق فيها؟ منا كبتنا هون، ليك الجبل من وين لوين، نحن قاعدين بجورة كبينا هون. نحن ما في عنا سوليدار ولا براج، عنا رغم الفقر بيضل الكرم منصان. علي 8 مذكرات توقيف، وظالم، كله ظالم. وانت مطلوب؟ الحمد لله. كثير مقرفة وبشعة، بده ما في يظهر، يعني البقاع هي ابعد منطقة بعلبك، ابعد من بعلبك بده يروح على الحبس 5 سنين. نصيحة مني لكل ما بيتحمل دور من هون ويرجع. هلا أنا بنصح نصيحة للدولة، يعني فيها تستثمر الحشيشة، هن قرطة حرامية وقرطة حرامية، فيها تستثمر الحشيشة وبصير السرقة تبعهم وافرة. واحد عم يشرب سيجارة شوي بيوقفوه وبيحكموه 5 سنين. أنا بشرب ومع تشريع للحالات الطبية وللكيف كمان، لأنه أنا مجربها وشيء كتير شغلة منيحة إنه هي مقدسة هاي. أنت ما بتشربي؟ لا. جربيها.